اهلا بيكم، يا رب تكونوا بخير. معاكم امير اسعد من قناة ديكور ورسم. والنهاردة معانا فكرة جديدة، كل اللي شافها افتكر اللي ده خشب واللي على الحائط ده رخام. وطبعا دي معمولة بدهانات النقاشة العادية خالص، معجون ودهانات متوفرة مش مكلفة خالص. اول حاجة بنجيب معجون الحوائط، 3 قطع زي ما حضراتكم شايفين. زي ما حضرتك شايف كده، باخد اكبر كمية على الحائط اللي عندي حسب مساحة الحائط، وبحط شوية لون جملي وبحط شوية لون بني، حاجات بسيطة زي ما حضرتك شايف، ونقطتين اسود كده او حاجة عشان اعمل لون بيج. بس ما يكونش مصفر، لان اللون لما بيبقى مصفر مش بيدي شياكة. احنا هنعمل بيج بس واخد روح الاسود والبني زي ما حضراتكم شايفين كده، عشان يدينا الالوان اللي حضرتك شفتها في اول الفيديو. وبعد كده هبدأ اعمل لون يعني شبه عسلي كده، او لون برتقاني فاتح. وبعد كده هعمل لون رصاصي زي ما حضرتك هتشوف. ببدأ اعمل اللون الغامق اللي حضرتك شايفه كده. وبعد كده بعمل اللون الرصاصي بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها. بعمل 3 ألوان معجون، أكبر كمية البيج، وبعد كده لون عسلي أو على برتقاني غامق. وبعد كده باخد كمية من اللون البيج أكتر حاجة طبعا. وبعد كده باخد نسب بسيطة من اللونين التانيين بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده. وببدأ أوزع شغل عشوائي، يعني مش لازم تمشي بزاوية في كل شكل الترخيم. يعني لما تيجي تعمل ترخيم مش لازم أمشي باتجاه واحد. لا، شغل الترخيم بتشتغل شبه عشوائي شوية. اتجاه بيبقى شبه مظبوط، اتجاه واحد بس مش نفس الشكل. بتبدأ ايدك ما تبقاش ماشية يعني مية واحدة. بتبدأ تدخل المعجون فوق شوية وتحت شوية، بحيث اللي هو يديلك الشكل العشوائي بتاع الرخام زي ما حضرتك شايف كده. بنفس الطريقة انا بمشي جزء كده، وبعد كده ببدأ اغير اتجاه ايدي عشان الشكل يبقى زي ما حضرتك شايف كده، شكله قريب من الرخام. ببدأ ارمي الاجزاء بتاعتي. طبعا اللون الفاتح بيبقى اكتر حاجة. ده معجون عادي خالص بتاع الحوائط اللي بتأسس بيه. يعني ممكن تعمل معجون دايتون، ده ارخص معجون. انا عامل الحائط ده باقل معجون في السوق. يعني لو انا عملته بمعجون ترخيم هيطلع اجمل من كده بكتير، لكن انا عامله بمعجون دايتون، ودي تقريبا اضعف معجونة في السوق. علشان يعني اوري حضرتك الموضوع مش بتكلفة الحاجة، الموضوع هي فكرة وبنوصلها لبعض علشان كلنا نستفاد. ببدأ ألم المعجون بعد ما برمي المعجون عشوائي زي ما حضرتك شايف كده، وببدأ ألم طولي بالطريقة اللي حضرتك شايفها. طب في ناس ممكن بعد ما تخلص جزء زي كده تلاقي جزء فاتح، تعمل ايه؟ انت مفيش مشكلة خالص، ممكن لما بتأسس الشكل ممكن تعدل فيه، مفيش مشكلة زي ما هوري حضرتك. ببدأ أقفل الجزء بتاعي، ولقيت الجزء ده فاتح ببدأ أغمق حاجة بسيطة بالطريقة اللي حضرتك شايفها. مفيش أي مشكلة ولا بتبان خالص اللي هي اتعملت لوحدها. بعد كده بجيب نفس درجات المعجون وبفرشة رسم صغيرة ببدأ أزود في الأماكن اللي شايفها محتاجة شكل العروق بتاعة الرخام بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده. طبعا بجيب اللونين، سواء اللون العسلي أو اللون الرصاصي. الرصاصي بعمل جنب الرصاصي، واللون العسلي بعمل جنب البيج والعسلي. بعد ما الحائط يجف وينشف كويس جدا، ببدأ أصنفر الحائط بصنفرة ناعمة جدا زي ما حضرتك شايف كده.
بعد ما بصنفر كويس وأكنس الحائط من التراب، بعد كده ببدأ بالسيلر الأخشاب، أدي وشين سيلر أخشاب. السيلر بيعمل حماية وبيدي اللون الطبيعي بتاع المعجون، لأن بعد الصنفرة اللون بيضعف شوية، فبيبدأ لما بتدهن السيلر الأخشاب بيبدأ يظهر التقطعات بتاعة الرخام أفضل زي ما حضرتك شايف. طبعا لو انت عايز الحائط بقى فيه لمعة بتديله ورنيش دوكو، لكن انا ممكن اكون الحائط ده عملته بسيلر لان انا مش محتاج لمعة فيه. عشان اوضح لحضرتك الفكرة، بعد كده باخد اقل من نص الحائط في الارتفاع، بخلي الجزء اللي فوق اقل من اللي تحت بشوية حسب مساحة الحائط عندك. وبعد كده ببدأ اخد عرض الحائط واقسمه. الحائط اللي عندي ده اتقسم على 10 سنتي زي ما حضرتك شايف كده. يعني لو انت الحائط هيجي مظبوط عندك على 9 سنتي مفيش مشكلة، على 11 سنتي مفيش مشكلة. وبعد كده ببدأ اخد الاطوال اللي هتبقى فوق بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها كده. وبعد ما باخد الاطوال ببدأ اغلف الجزء اللي مش هيجي. الجزء اللي انا بعمله ده اللي هيبقى ترخيم، الجزء اللي فوق هو اللي هيدهن بقى ويتجهز يتعمل الديكور التاني اللي معانا بديل الخشب. طبعا بعد ما بقفل ببص على الحائط، لو لقيت حاجة محتاجة يبقى جزء أطول أو أغير الديكور أو أظبط الديكور، مفيش مشكلة، انت بإيدك قبل ما تدهن. بعد كده بجيب القطر واشيل كل الزيادات اللي في التيب بتاعي أو اللزق. بعد كده بجيب بلاستيك نص لمعة وبحط لون برتقاني وبحط لون بني، ولحد ما اوصل لدرجة برتقاني بس يبقى داخلها بني، ما تبقاش فاقعة، علشان دي الأرضية بتاعة بديل الخشب. ببدأ أصنفر عشان أنا اديت وش سيلر ما يعزلش معايا البلاستيك. بجرح الجزء اللي فوق وببدأ أدي وش بلاستيك نص لامع او ربع لامع، المهم يبقى فيه ضي عشان نقدر نعمل بديل الخشب عليه. بدهن الجزء ده وش كويس، لو انت عندك المساحة اكبر ممكن ياخد وشين. وبعد كده بجيب مادة الجليز، مادة زيتي بطيئة النشفان، يعني مش بتنشف بسهولة، تقدر تشكل بيها ديكور زي ما انت عايز. وبعمل لون بني غامق زي ما حضرتك شفت، يعني بني محروق. وببدأ أدهن الجزء ده بعد ما نشف. ببدأ أوزع مادة الجليز زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا بحاول أوزع يعني الجزء كله بنفس المستوى الرمي بتاع الرولة، علشان ما تبقيش فيه جزء أتقل من جزء زي ما حضرتك شايف كده. بعد كده بجيب السفنجة بتاعة المواعين اللي هي مخصصة للمواعين، ببدأ أعمل بيها الشكل اللي حضرتك شايفه ده، شكل الخشب. طبعا هي فيها زي مخربشة شوية، بتبدأ تديني شكل الخشب بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده. وطبعا وانت وشغال الجليز الميزة بتاعته لو الحائط ما ظبطش معاك ممكن تدهن تاني، المادة مش بتنشف، بتفضل ساعة واتنين طرية ممكن تتحكم فيها. ببدأ أمشي طولي بالطريقة اللي حضرتك شايفها، وبعد كده ممكن ترجع تاني لو حتة مش مظبوطة تعدي عليها تبدأ تتظبط، الموضوع يكون سهل. وبدأت تدينا شكل الخشب. بعد كده بنبدأ نشيل كل التيب أو اللزق اللي احنا حطيناه، وتبدأ هيدينا شكل بديل الخشب. زي ما حضراتكم شايفين كده. ببدأ بالميزان والمسطرة أقسم 10 سنتي طولي عشان تبقى مظبوطة زي ما حضرتك شايف كده. وبعد كده بجيب
اللزق بثبته حوالي سنتي كده عن الخط اللي انا عملته، وببدأ اعمل الظل اللي على اليمين بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده، وببدأ ارش بردك سنتي في الجزء اللي تحت وبعمل له السوكة بتاعته. طبعا ممكن تكون مش واضحة معاك دلوقتي، لكن الجزء الجاي هتكون واضحة جدا والطريقة هتكون اوضح من كده. انا لما خدت بالي اللي هي مش واضحة غيرت مكان التصوير علشان اوضح لحضراتكم. ببدأ اخد الجزء اللي على اليمين من داخل 10 سنتي، ببدأ اخد الظل الغامق زي ما حضرتك شايف كده، وبعد كده باخد السوكة او السن في الزاوية بعمل لها زي سوكة، وبعد كده بكمل نفس الطريقة اللي انا ببدأ اعمل الظل ده لون دوكو. بخف الدوكو وببدأ ارش الاجزاء اللي حضرتك شايفها كده علشان تبدأ تديني البروز بتاع بديل الخشب. ببدأ اقفل جزء جزء بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده. وطبعا الجزء الجاي هيبان لك اكتر طريقة التنفيذ علشان لو التصوير ما كانش واضح. زي ما حضرتك شايف كده ببدأ اكمل، وبعد كده كده هتبقى اوضح لك. ببدأ ارش السنتي اللي على اليمين، وبعد كده باخد الزاويتين وببدأ اعمل الشكل ال3D بتاعي بالطريقة البسيطة اللي حضرتك شايفها. طبعا الشغل ده يعني انا بعمله بلغيه، بس انا بوصل لحضراتكم الفكرة. لكن انت لو طولت بالك واشتغلت ابطأ من كده كمان الشغل هيطلع احلى من كده بكتير. زي ما حضراتكم شايفين كده ببدأ بعد ما خلصت الظل ببدأ اعمل تظليل خفيف تحت بديل الخشب علشان يبين البروز بتاع بديل الخشب. الظل الخفيف دوت بيدي شكل 3D زي ما حضراتكم شايفين كده. انت بتدي زي تغبيرة او تظليلة خفيفة جدا بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها تحت كل بديل الخشب. بعد كده هنعمل النور بقى بالابيض. زي ما عملنا الظل هنعمل النور بحيث ان احنا نكمل الشكل 3D بتاعنا. زي ما حضرتك شايف كده الشكل طبعا بدأ يظهر. ببدأ اعمل بالشريط اللازق او التيب اللي معانا. ببدأ اعمل الجزء اللي هيجي فيه نور علشان يبين لي الشكل 3D بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها كده. ببدأ اخد جزء جزء، طبعا بيبقى الجزء حوالي سنتي، يعني زي ما انت شغال في الجزء التاني عملته اقل من سنتي تعمل الجزء التاني اقل من سنتي عشان يبقى الشكل كله واحد. زي ما حضرتك شايف بدأ يعمل شكل الخشب الطبيعي. بتبدأ تكمل الحائط بنفس الطريقة لحد ما تخلص الحائط كله. وبعد ما تخلص الحائط كله بتبدأ تدي وش سيلر. لو انت عايز الرخام ده لميع او في لمعة اكتر بتدي ورنيش دوكو، بس انا هنا هدي سيلر لاني انا كنت حابب ما يبقاش في لمعة، يبقى في ضي خفيف. زي ما حضراتكم شايفين ابين بس التقطيع بتاع الرخام. طبعا الالوان زي ما حضراتكم شايفين كده، وممكن تدي وش تاني مفيش مشكلة، تدي وشين او 3 بالسيلر هيظهر لك تقطيع الترخيم زي ما حضراتكم شايفين. وزي ما حضراتكم شايفين بديل الخشب شكله طبيعي جدا وفي منتهى الجمال، وبديل الرخام ألوانه جميلة جدا وكأنه طبيعي. لو الفكرة دي اتنفذت على حائط كبير هتبقى ممتازة جدا. أتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو انت شايف الفيديو يستاهل لايك ما تبخلش علينا بلايك، مش هياخد منك ثواني. احنا بننزل فيديوهين في الأسبوع، حد وأربع 6 مساء. أتمنى لو انت حابب الديكور وحابب مجال الديكور اشترك في القناة وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. أشوف حضراتكم على خير الفيديو القادم إن شاء الله.